في عالمنا لا تقاس القوة بالكتلة العضلية أو حجم المخالب، بل تقاس أحيانا بالقدرة على التسلل ونشر الموت في صمت. نحن نتقاسم الكوكب مع تريليونات الحشرات، وبينما يبدو معظمها مسالما، هناك فئة قليلة قررت أن تكون هي المفترس الأعظم للبشرية. في هذا الوثائقي سنستعرض قائمة الرعب المجهرية، 10 حشرات تسببت في تغيير مسار التاريخ وأسقطت إمبراطوريات، وما زالت حتى يومنا هذا تحصد الأرواح بدم بارد. استعدوا، فنحن على وشك الدخول إلى عالم القتلة الصغار. المركز العاشر، نمل النار Fire Ants. نبدأ من الأراضي الأمريكية والأسيوية مع نمل النار. هذا الكائن ليس مجرد نملة عادية، بل هو مقاتل انتحاري. يمتلك نمل النار القدرة على بناء مستعمرات عملاقة تحت الأرض تضم ملايين الأفراد. عندما يشعر النمل بالخطر، يطلق إشارات كيميائية تجعل الجيش بأكمله يلدغ في نفس اللحظة. يفرز هذا النمل نوعا من السم القلوي يسمى سولينوبسين، وهو ما يسبب شعورا بالحرق الشديد يليه ظهور بثرات مؤلمة. الحقيقة المرعبة أن هذا النمل يكلف الاقتصاد العالمي مليارات الدولارات سنويا بسبب تدميره للمحاصيل وقتله للماشية. المركز التاسع، ذبابة الغزال دير فلاي. تنتشر في المناطق الرطبة والغابات، وهي كابوس حقيقي لمرتاد الطبيعة. على عكس البعوض الذي يثقب الجلد بإبرة رفيعة، تمتلك ذبابة الغزال فكوكا تشبه السكاكين المسننة، حيث تقوم بتمزيق الجلد حرفيا لتكوين بركة صغيرة من الدم ثم لعقها. هذا الأسلوب البدائي في التغذية يجعل لدغتها مؤلمة للغاية ولا تنسى. والأخطر من ذلك أنها الناقل الرئيسي لبكتيريا تولاريميا، وهو مرض قد يؤدي إلى تضخم الغدد الليمفاوية والحمى الشديدة إذا لم يتم علاجه فورا. المركز الثامن، الدبور الآسيوي العملاق فيسبا ماندرينيا، المعروف بلقب الدبور القاتل. هذا الوحش الطائر هو أضخم أنواع الدبابير في العالم، حيث يبلغ طول جناحه أكثر من 7 سنتيمترات. يمتلك إبرة لدغ طويلة بما يكفي لاختراق ملابس الحماية السميكة. سمه يحتوي على مادة السيتوليتين، التي تعمل على إذابة الأنسجة البشرية وتدمير خلايا الدم الحمراء. في اليابان وحده، يسقط عشرات الضحايا سنويا بسبب هذا الدبور. المثير للرعب أن لدغة واحدة منه كفيلة بجذب بقية السرب عبر الفيرومونات، ليتحول الأمر من لدغة واحدة إلى هجوم جماعي مميت. المركز السابع، ذبابة تيسي تيسي. خطرها يتركز في قلب القارة الأفريقية. هي ليست مجرد ذبابة مزعجة، بل هي خزان متنقل لطفيليات المثقبيات. عندما تلدغ الإنسان، تنقل هذه الطفيليات إلى مجرى الدم، لتبدأ رحلة تدمير الجهاز العصبي فيما يعرف بمرض النوم الأفريقي. يعاني المصاب في البداية من حمى وصداع، لكن مع مرور الوقت يختل نظام النوم لديه، فينام نهارا ويستيقظ ليلا، وصولا إلى الانهيار العصبي الكامل والغيبوبة التي تنتهي بالوفاة. تقدر منظمة الصحة العالمية أن ملايين البشر ما زالوا يعيشون تحت تهديد هذه الحشرة الصغيرة. المركز السادس، النحل الأفريقي القاتل Africanized bee. قصة هذا النحل تبدو كفيلم خيال علمي فاشل. في عام 1957 هربت ملكات نحل أفريقية من مختبر في البرازيل وتزاوجت مع النحل المحلي، والنتيجة كانت سلالة انتحارية. هذا النحل عدواني بشكل لا يصدق، فبينما قد يطاردك النحل العادي لمسافة 10 أمتار، فإن النحل القاتل سيطاردك لمسافة تتجاوز الكيلومتر الكامل. هم لا يهدؤون حتى يتأكدوا من القضاء على الهدف، وقد سجلت حالات لضحايا تلقوا أكثر من 1000 لسعة، مما يؤدي إلى فشل كلوي حاد وتوقف القلب نتيجة كمية السم الهائلة. المركز الخامس، حشرة القبلة. خلف هذا الاسم الرقيق يختبئ أحد أبشع القتلة في أمريكا اللاتينية. تخرج هذه الحشرة ليلا لتتغذى على دماء البشر،
وغالبا ما تختار منطقة الوجه وحول العينين لأن الجلد هناك رقيق. المأساة الحقيقية ليست في العضة، بل في سلوكها الغريب، فهي تفرز فضلاتها فور انتهائها من الأكل. عندما يحك الإنسان مكان العضة، تدخل الفضلات الملوثة بطفيل ترايبانوسوما كوروزي إلى الدم، مسببة داء شاغاس. هذا المرض قد يعيش في قلب الإنسان ل20 عاما دون أعراض، حتى يتضخم القلب فجأة ويحدث الموت المفاجئ. المركز الرابع، برغوث الجرذان الشرقي. إذا أردنا التحدث عن تاريخ القتل، فالبرغوث يتصدر المشهد. هذا الكائن المجهري كان المسؤول عن نقل بكتيريا يرسينيا بيستيس التي تسببت في طاعون عمواس وطاعون لندن والموت الأسود. البرغوث بحد ذاته ليس قاتلا، لكنه يعمل كتاكسي للموت، حيث ينتقل من الجرذان المصابة إلى البشر. ورغم أن الطاعون لم يعد يحصد الملايين اليوم بفضل المضادات الحيوية، إلا أن البرغوث لا يزال ينقل أمراضا أخرى مثل التيفوس في المناطق التي تعاني من ضعف الرعاية الصحية. المركز الثالث، النملة الرصاصة، تستوطن غابات الأمازون المطيرة، وحصلت على أعلى درجة في مؤشر شميد للألم. سمها يحتوي على بروتين عصبي يسمى بونيراتوكسين. من تعرض للدغتها يصف الأمر كأنه تم إطلاق النار عليك أو وضع يدك في زيت مغلي. الألم لا ينقطع، بل يأتي في موجات تصاعدية تستمر لمدة 24 ساعة. المثير للدهشة أن بعض القبائل في البرازيل تستخدم هذه النملة في اختبارات الرجولة، حيث يجب على الشاب وضع يده في قفاز مليء بهذا النمل وتحمل الألم لمدة 10 دقائق دون صراخ لكي يعترف به كرجل. المركز الثاني، يرقات العثة، تعرف في البرازيل باليرقة القاتلة. هذه اليرقة مغطاة بأشواك تشبه الأشجار الصغيرة، وكل شوكة هي حقنة سامة محملة بمواد تمنع تجلط الدم. بمجرد ملامستها، يبدأ سمها في تدمير البروتينات المسؤولة عن تجلط الدم، مما يؤدي إلى متلازمة نزفية حادة. الضحية قد يبدأ بالنزيف من لثته، ثم تظهر كدمات في كل أنحاء جسده، وصولا إلى نزيف في الدماغ وفشل كلوي. إنها الحشرة التي جعلت العلماء يسابقون الزمن لإنتاج مصل خاص لإنقاذ ضحاياها. المركز الأول، البعوضة، العدو الأول للبشرية عبر التاريخ. قد يبدو الأمر مكررا، لكن الأرقام لا تكذب. البعوضة هي المسؤولة عن وفاة إنسان كل 30 ثانية حول العالم. هي ليست مجرد ناقل للملاريا، بل هي المصنع الرئيسي لنقل الحمى الصفراء، حمى الضنك، فيروس غرب النيل، والتهاب الدماغ. البعوضة لديها قدرة مذهلة على التكيف، ومؤخرا بدأت سلالات منها تقاوم المبيدات الحشرية. إنها الكائن الوحيد الذي جعل العلماء يفكرون في تقنيات التعديل الجيني لإبادتها تماما من أجل حماية مستقبل الإنسان.